Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. بقات لينا يومين ياك كنحسبوا كنطيروا ما بقى شيء سالينا نضينا شويه ونتفرقوا. اذا كيف قلت البارح فين حبسنا ان هنايا تاكتيك 28 غنكمل لا دوزيام بارتي ديال الفونكسيون اللي هضرنا عليها البارح. كي قلت عندي جي دو اكس هي سي اون فونكسيون بريليمينير، وعاد غنمشي لا فونكسيون برينسيبال اللي هي هنايا عندي x over x plus exponentielle minus x. La question numéro 1 هي calculer d de f. إذا شنو هي d de f؟ هنا x appartient à d de f بconditional of x plus exponentielle minus x different of 0. خصها تكون تخالف الصفر. هذه بعدا أول حاجة. إذا شنو عندي هنايا exponentielle minus x plus x different of 0. ولا لاحظتوا معايا قبيله شنو عندي هنايا exponential minus x plus x different of 0. باش تكون different de 0 شنو خاص يكون عندي exponential minus x different of minus x. هنا باش نقدر نحل هذه كيسكو جو دواش فير. شنو عارفه انا؟ عارفه بان for all x belongs to r على حساب g de x عندي exponentielle minus x plus x minus 1 كبر من 0 ياك. so exponentielle minus x plus x كبر من 1. strictement كبر من 1 على حساب الاخرى. شنو ما كانت كيف ما كانت x belongs to r عندي exponential minus x plus x minus 1 bigger than 0. so exponential minus x plus x كبر من 1. واش في نظركم غنعطيك الدومين دو ديفينيسيون ونعطيك كالكول دو اف وما غيكون فيها حتى شي لعيبه؟ ضروري ماشي فكره. اذا كانت هذه اكبر قطعا من 1 دو اف هنا شحال غتكون؟ دو اف ايكوال ار. سي توجور بوزيتيف يعني هي ديجا كبر من 1 ما عمرها غتساوي لينا 0 وهذه ديجا راه لوجيك. اوكي سو دي دو اف هي ماينس انفينيتي بلس انفينيتي. ها هما دو بارمي الحوايج اللي ما ساهلينش. هذه لا كيسيون نيميرو 1 كالكولي دي دو اف. لا كيسيون نيميرو 2 عطيك مونطري كو la limite de f de x quand x tend vers moins l'infini égale 0 et la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini égale 1. إذا هنا خصنا نحسب la limite moins l'infini ou plus l'infini. automatiquement avec moi x go to minus infinity شنو تجيني هنا x over x plus exponential of minus x. إذا أول حاجة كندير هنا minus infinity over minus infinity plus إذا هتجيني l'infini over l'infini indéterminate form indéterminé. إذا كانت عندي لا فورم indéterminé وعندي هنايا ماينس انفينيتي. إذا اوتوماتيكمون إلا كانت هنا الماينس انفينيتي شنو خاصني ندير؟ خاصني نعمل بالإكس. علاش؟ باش نطيح في ليميت ديال اكسبونونسيال x over x f x go to plus infinity equal plus infinity. وأنا غادي نشوف كيفاش غادي نوصل لهادي. إذا هنايا إلا عملت x go to minus infinity عملت ب x شنو غتجيني هنا x plus 1 exponential minus x over x. إذا x مع x مشات شنو بقات لي هنا x go to minus infinity وهنا عندي 1 على هنا. إلا لاحظتوا معايا عندي 1 زائد exponential minus x over x. هنا خاصني نقلب على شي فكرة. إذا هنا عندي 1 plus exponential minus x over x. غندير عاوتاني نحسب. إلا جيت نحسب هنا غتجيني exponential of minus infinity هي plus هنا plus infinity over minus infinity دائما هنا indéterminate form. نقدر نصلحها غنرجعها بحال هكا if x go to minus infinity 1 over 1 minus exponential minus x over minus x. if x go to minus infinity هنا غادي نرجع بحال هادي if x go to plus infinity minus x go to minus infinity. هنا شحال غتعطيني 1
على واحد ناقص، هنا شنو عندي؟ هنا عندي 1 اوفر ماينس هادي بلاس انفينيتي ويد ماينس، شنو غتعطيني؟ ماينس انفينيتي، يعني 1 اوفر ماينس انفينيتي شحال غتعطيني؟ زيرو. هي اللي خرجت لينا هنايا، ها هي اللي خرجت. غنمشيو عاوتاني نحسبو لا ليميت كون اف دو اكس go to بلاس انفينيتي، شنو غتعطيني هنا؟ ليميت غتجيني بلاس انفينيتي x go to بلاس انفينيتي، وهنا غتجيني عاوتاني هنايا نفس البلان، عندي هنا بلوس لانفيني غتجيني لانفيني على لانفيني، دونك هنا تعطيني انديتيرمينايت فور. اوكي، غنحسبها بنفس لا ميثود، غير نوبليي هنا با كون عندي هنا ماينس اكس، ولا كانت عندي ماينس اكس راه هنايا مشكل واحد اخر، حيت هنا راه ملي كتمشي اكس بلس لانفيني ماينس اكس غتمشي لموا لانفيني، اذا هنايا غيكون عندي ان غرو بروبليم. شنو هو؟ حيت هنا الا خدمت بهذه وعوضت فيها بلس لانفيني حساب، ولا حسبت هنايا سي ان اوتر كالكول. الا جيت غنعتبر هذه ديالي مثلا هنا عندي واحد وهنا ليكسبونونسيال ديال موان لانفيني غتعطينا زيرو على بلس لانفيني، هنا راه عندي لا فورم ديتيرميني. اذا انا نخدم بنفس الحساب ونعوض. شنو عندي هنا؟ عندي 1 over 1 plus exponential of minus x over x، هتجيني هنا واحد وهنا واحد زائد ليكسبونونسيال موان لانفيني على بلس لانفيني، شحال غتعطيني؟ غتعطيني واحد على واحد ليكسبونونسيال اوف ماينس انفينيتي كتعطيني زيرو على بلس لانفيني هي زيرو، شحال كتخرج؟ واحد. صافي، اذا ها هما دو لي ليميت خرجوا لي، هذه خرجت زيرو وهذه خرجت واحد. لا كيسيون كي سوي هي لانتربريتاسيون جيوميتريك. جو vous laisse un peu de temps، عاد نمسح هاد لا بارتي باش ندير لانتربريتاسيون جيوميتريك، حيت هنايا راه كاع لي زيتاب خصنا نحفظوهم باش نقدروا نرسمو في الاخر الكراف ديالنا. يلا جو vous laisse un peu de temps ونمسح. اوكي، دونك رجعت غنمسح هنايا. دونك الا كانت عندي هنايا limit if x go to minus infinity equal 0 and limit if x go to plus infinity equal 1، اذا هنايا x تنفير لانفيني وعطاتني a ولا b، اذا في هذه الحاله شنو غادي يكون عندي؟ لا سامبتوت شنو غيكون عندي؟ واش هنا فيرتيكال ولا اوريزونتال؟ في هذه الحاله هذه شغنقول؟ لان كنعرف واحد لا ريغل، الا كانت عندي لا ليميت هنا f دو x if x go to plus or minus infinity equal b، شنو هذه كتعطيني؟ بان هنا عندي x تنفير بلس او موان لانفيني وعطاتني b، كنقول بان y égal b est un asymptote vertical. هذه قاعده درناها في لي زانتربريتاسيون جيومتريك في لي برونش انفيني في لي تاكتيك اللي فاتوا. اذا هنا غنطبقها هنايا. شنو عندي؟ au voisinage ديال موان لانفيني عندي 0، ça veut dire que y égale 0 est un asymptote de CF au voisinage de moins l'infini. وعندي ثانية y égale 1
est un asymptote toujours. وهذا asymptote هو horizontal بحال الأول au voisinage de plus l'infini. هادو تهنينا منهم. La question 4. Écrire l'équation delta de la tangente au point x0 égale 0. هنايا تمكرهو عليكم فاش كنهضر على l'équation de la tangente au point x0 égale 0. اول حاجه خصنا نحسب هنايا باش نعطي l'équation de la tangente. شنو هي l'équation de la tangente هذا؟ هنا لي كيسيون راه ماشي ديريكت مي سي اكسبري. شنو هي؟ يعني او بوين 0 تعطيني هي اف بريم 0 في اكس موان 0 بلس اف 0. اوكي. وانا هنايا مازال ما حاسباش اف بريم دو اكس. داكوغ صافي. اذا اول حاجه خاصني نحسب هنايا اف بريم دو اكس. اذا عندي اف بريم دو اكس ايغال شنو عندي تما؟ عندي اكس سور اكس بلس اكسبونونسيال موان اكس بريم. اذا هنا اول حاجه عندي لا ريغل اف سور جي بريم. حنا تنراجعوا لا ديريفي هي اف بريم جي موان اف جي بريم سور جي او كار. واخا. اذا غنمسح هادو لي ليميت وراني عاقله عليهم شنو كيخرجوا ليا. ونحسب لا ديريفي ديالي. هنا عندي اف بريم دو اكس. شنو عندي اف فوا جي دونك كتجيني اكس بريم برودكت اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس ماينس هنا غتجيني اكس برودكت اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس اوفر برايم هنايا اوفر اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس هنايا باور 2. اذا هنا اف بريم دو اكس شنو غتعطي؟ يمكن لي نحسب لا ديريفي او بوين زيرو. انا غير بغيت نحسبها لانها نحتاجوها في لي كيسيون اللي جايين من بعد. شنو غتجيني هنايا؟ اذا غتجيني هنا اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس ماينس اكس وهنا لا ديريفي هي واحد ناقص اكسبونونسيال موان اكس اوفر اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس باور 2. مزيانه ليا. انا غنكمل الحساب ديالي. غتجيني هنا اكس ماينس اكس مشات. شنو بقات عندي هنايا؟ بقات لي ليكسبونونسيال موان اكس بلس اكس في ليكسبونونسيال موان اكس. صافي. هنا سور اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس باور 2 تساوي. اذا هنا الا عملت بالاكسبونونسيال ديال ماينس اكس شنو غتبقى لي هنا؟ غتبقى لي هنايا هنا عندي اكس مشات مع اكس بقات اكسبونونسيال بلس غتبقى لي 1 بلس اكس ياك. وهنايا عندي اكس بلس اكسبونونسيال ماينس اكس باور 2. هذه هي اف بريم دو اكس ديالي. من بعد عاد نهضروا عليها. اذا الا بغيت نعوض اف بريم دو زيرو نحسبها شنو غتجيني هنايا؟ غتجيني اكسبونونسيال زيرو هي واحد هنا 1 بلس زيرو سي 1 وهنا عندي زيرو بلس اكسبونونسيال زيرو هي 1 دونك اف بريم زيرو هي واحد. وغنحسب اف دو زيرو. الا عوضنا في اف دو اكس عندي هنايا زيرو اوفر اكس بلس هذا تعطيني زيرو. Ça veut dire que y غتعطيني اف بريم زيرو هي واحد في اكس. اذا هي اكس. هنا اف زيرو راه خرجت. هذا هو لا طونجونت او بوين اكس زيرو ايكوال زيرو. هذه لا كيسيون نيميرو 4. من بعد قال لك فيريفيي كو اكس موان اف دو اكس ايغال اكس جي دو اكس اوفر جي دو اكس بلس 1 et étudier la position de CF et la droite delta. delta اللي هو y égale x. تفهمنا؟ اذا نخلي شويه د الوقت عاد نمسح.
إذا غنجيو لبيت القصيد نيميرو 4. نوبليي با هادي راه خصني ضروري نديرلها لا طابل دو فارياسيون ديالها. غادي نمسح هنايا. هنا عطانا دي كيسيون ماشي اعتياديين مخلطين شي شويه، بنادم يخدم شويه عقلو. هنا فيريفيي كو، اذا هذه غنبرهنو عليها x moins g moins f de x ياك x moins f de x égale x g de x sur g de x plus 1. ما خاصني والو، يمكننا نمشيو من هنا نوصلو لهنا ولا العكس. اذا الا درنا x moins f de x شنو غتساوي؟ هي x moins شنو هي f de x عندي؟ هي x over x plus exponentielle minus x. اذا غتجيني هنايا x plus exponentielle minus x، وهنايا شنو غتجيني؟ غتجيني x product x plus exponentielle minus x minus x. اوكي، اذا هذه هي x plus exponentielle minus x، وهنا عندي هذه الا دوزتها لهنا غتجيني هي g de x plus 1. هنايا خرجت ليا في المقام. شنو بقى خاصني نبرهن هنايا؟ هنا نحاول نعمل بإكس. إذا إلا عملت هنايا بإكس شنو غتجيني؟ إكس بلاس إكسبونونسيال ماينس إكس ماينس 1 اللي هي إكس جي دو إكس سور جي دو إكس بلاس 1. صافي، ها هي خرجت. من بعد étudier la position de CF et de la droite delta اللي هو delta عندو l'équation y égale x. شنو عندي هنا؟ عندي x moins f de x égale x fois g de x sur g de x plus 1. Je sais que g de x positif. هنا g de x يعني هذه كلها positif. شنو بقى لي؟ بقى لي الx. إذا إلا كانت x appartient à 0 plus l'infini عندي x moins g de x x moins f de x positif. Ça veut dire أن f de x هنا moins x غتكون négatif. يعني هنا CF est au-dessous de y. واخا الكا الثاني نديرها هنايا وعاد عاوتاني نمسح. x appartient à moins l'infini 0. عندي x moins f de x غتكون négatif. Ça veut dire que f de x moins x غتكون positif. Donc هنا CF est au-dessus de y égale x. هادو هما لي بوزيسيون. صافي، من بعد هنا عطينا ديسيني CF. avant de dessiner CF شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو طابلو دو فارياسيون. اذا الا ساليتيو غنمسح هنايا باش نعطيو طابلو دو فارياسيون. ما تنساوش هذه بان كلشي بوزيتيف راه غير 1 بلس اكس اللي غادي تخدم علينا في هاد لا فونكسيون هذه. يلا شويه ونمسح هاد لابارتي. دونك هنا غنخلي داك اف بريم ديالي، وما تنساش بان هذا راه هو لا طونجونت، راه ما تعطاتش لينا من فراغ. صافي، غنمسح هنا ونخلي الاف بريم ديالي باش ندير لا طابل دو فارياسيون باش نقدر نرسم. اذا هذه هي اف بريم دو اكس كتساوي exponential minus x product 1 plus x over x plus exponential minus x power 2. إذا هذه بوزيتيف هذه بوزيتيف. شنو بقات؟ f prime de x بوزيتيف بكونديشنال of 1 plus x
بوزيتيف. دونك الا كانت اكس كبر من ناقص واحد غتكون بوزيتيف، وهنا اف بريم دو اكس نيجاتيف الا كانت اكس صغر من ناقص واحد. صافي. اذا لا طابل دو فارياسيون ديالي عندي ماينس انفينيتي، عندي ماينس 1 وعندي بلاس انفينيتي. هنا عندي اف بريم دو اكس وهنا عندي اف دو اكس. اذا في ماينس هنا عندي موان هنا عندي بلس، اذا هابطه ديكريزينغ انكريزينغ. الا حسبنا لا ليميت في موان لانفيني خرجناها عطاتنا زيرو، ولا ليميت في بلس لانفيني عطاتنا واحد. صافي. وإلا حسبنا اف ديال ناقص واحد شحال تجينا؟ هتجينا ناقص واحد على، لان هنايا هتجينا ناقص واحد على ناقص واحد زائد اكسبونونسيال ناقص واحد. هي هادي، هادي هي اف ديال ناقص واحد. يمكننا كاع نديرو ليها هنا الموا مع الموا مع الموا، يمكن نديرو لها بحال هكا واحد على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد على واحد ناقص اكسبونونسيال ديال ناقص واحد. هي هادي لا فونكسيون. صافي فهمنا. اذا غيبقى لينا الكراف ديالنا. الا ساليتيه نقدر نمسح هنايا، خليكم تاخذوا هذه ونمسح باش نرسموا الكراف. صافي. اذا غندوزو للكراف ديالنا، غنمسح غنخليو غير داك لا طونجونط عندي فيها الفوق وعندي، دونك الا كانت اكس نكتبهم هنا نحاول نرسم واحد الكراف. كنا قبيله الصوره ديال زيرو شحال عطاتنا هي زيرو، وعندي y ايغال x، دونك في 0 0 1 1 اذا لا طونجونط جايه بحال هكا. المهم هذه هي لا طونجونط ديالي، وعندي لي زاسامبتوت عندي y ايغال 1 في au voisinage plus l'infini جاي بحال هكا ياك. وعندي y ايغال 0 حتى هو اسامبتوت، وعندي الا كانت x appartient à moins l'infini 0 عندي cf فوق لا طونجونط، وإلا كانت y appartient à 0 plus l'infini جاي لتحت. وعندنا هذاك اون طونجونط هنا y ايغال x. كيفاش غادي لينا لا طونجونط وعندنا في لا ليميت في الموازا جاي هابط، غادي يهبط ويطلع. اذا ماشي لينا بحال هكذا، وعندنا تقريبا 1 فيرغول يعني كنديباسيوها وكنمشيو ليماج ديال موازا
يمشي بحال هكذا، يمشي هنايا كوم سا، وغيطلع هنا، خاصو يطلع يقرب ليا بزاف. تفاهمنا؟ لا طونجونط ديالي غادا هنايا نعتبرو داك ليماج ديال موانزا. هنا كاين المماس اللي عندي هنايا. صافي. اذا هذه هي لا تاكتيك 28. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان لي زيتاب اي لي كيسيون. بقات لي لا بارتي 3 ان شاء الله غنكتشفوها غدا ان شاء الله، وغادي تكون لا ديرنيير تاكتيك d'enseignement. Donc n'oubliez pas de partager la vidéo, abonnez-vous et à la prochaine inchallah. Je vous laisse, à demain.